مرحبا، اهلا وسهلا، معكم بارك بيبي، يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجة. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناة لتتوصلوا بكل ما هو جديد. اذا توقفنا في ليدروليز بارسيال. اذا في الفيديو اللي سابق شفنا لا سيباراسيون ديال لي شين بيبتيديك. قلنا بان هاد لا سيباراسيون كدار عن طريق لوغي الا كانوا لي زون فيبل، وكدار عن طريق الا كان لي زون فورت كنديرو لو بيتا ميركابيتانول. الا كان شفنا ليطاب الثانيه هي هيدروليز توتال، قلنا كنستعملو لاش سي ال. الا كان هيدروليز اسيدو كنستعملو، الا كان ليدروليز الكالان كنستعملو لو رياكتيف ديدمان. وقلنا ليطاب الثالثه هي لا ديتيرميناسيون ديال ان تيرمينال اي سي تيرمينال. دابا وصلنا لابارتي الرابعه اللي هي ليدروليز بارسيال. اذا بالنسبه للهيدروليز بارسيال، باش نحددو اذا ليدروليز بارسيال، اذا هنا وصلنا هيدروليز بارسيال دي شين بوليبيبتيديك. اذا اول حاجه هي لي كوبور شيميك. اذا اكسيون كنستعملو لاكسيون ديال واحد لو رياكتيف سميتو بي ار سي ان. اذا هاد لو رياكتيف هذا سي ان بي ار اش كيدير؟ اذا عندنا ليكزامبل الميثيونين، اسيداميني ميثيونين، عندنا لو رياكتيف سي ان بي ار. اذا هاد سي ان بي ار كيمشي لي بونت، اذا فين عندنا لو صفر. اذا كيما كتشوفوا كيحيد لينا لا فونكسيون ديال لو صفر. اذا كتشكل بطبيعة الحال موليكول د H2O، كتشكل عندنا لوموسيرين او هوموسيرين لاكتون. اذا هاد لو رياكتيف هذا اذا كيتستعمل كوبير شيميك، اذا يمكن ليه يقطع لاسيداميني. اذا هذا عنده لي كوبير شيميك، اذا هيدروليز بارسيال. يا اما كنقطعو لي سيكونس اذا كما كتشوفوا، اولا يكون اكسيون ديال لي هيدروكسيلامين. اذا كان عندنا لاكسيون ديال هيدروكسيلامين ان اش 2 او اش. اذا هاد لو رياكتيف كوب او نيفو د لا ليزون بيبتيديك سويفونت. اذا هاد لاسيداميني هيدروكسيلامين ان اش 2 او اش كيقطع فين؟ في عندنا لاسباراجين وفي عندنا الجليسين. اذا هذا لاكسيون ديال الهيدروكسيلامين. كاين عندنا دي كوبير انزيماتيك ولا لي زوندو بيبتيداز. اوندو بيبتيداز. اذا اوندو هي à l'intérieur، بيبتيد هي بيبتيد، از هي كوبير. alors endopeptidase ce sont des enzymes qui coupent à l'intérieur ديال لاسيداميني. يعني هادو هما اللي كنستعملو بزاف. انطلاقا من هادشي كلشي اللي شفنا، ركزوا بزاف على هاد الجدول بطبيعة الحال لأنه مهم كيتستعمل. إذا لي زون دي بيبتيداز خصكم تحفظوهم، هادو خصكم تحفظوهم. كاين عندنا أربعة. كاين تريبسين و الكيموتريبسين، وكاين تيرموليزين و البيبسين. إذا بكل بساطة جوج كيقطعو سي تيرمينال وجوج كيقطعو ان تيرمينال. إذا جوج أكوتي دو سي تيرمينال وجوج كيقطعو أكوتي دو ان تيرمينال ديال لاسيداميني. بمعنى غنعطيكم معنى ديالها. إلا خدينا واحد لا سيكونس ديال لي زاسيداميني، هادي مثلا هاد لا سيكونس ديال لاسيداميني. إذا هاد لا سيكونس ديال لاسيداميني، إذا كاين اللي غادي يقطع أكوتي دو سي تيرمينال، كاين اللي غيقطع أكوتي دو سي تيرمينال. إذا هي سي تيرمينال غيقطع هنايا، وكاين اللي غيقطع أكوتي دو ان تيرمينال يقطع هنايا. إذا كاين جوج اللي كيقطع في سي تيرمينال وكيقطع في ان تيرمينال. إذا لي زاسيداميني اللي كيقطعو في ان تيرمينال، إذا كان عندك اسيداميني غيقطع في ان تيرمينال. إذا اللي كيقطع في ان تيرمينال كاين عندنا تيرموليزين والبيبسين، واللي كيقطع في سي تيرمينال كاين عندنا التريبسين والكيموتريبسين. إذا التريبسين كيقطع في سي تيرمينال، ولكن خص من بعد من داك البلاصه اللي غيقطع فيها ما يكونش فيها ما يكونش فيها البرولين. اذا كيقطع في السي تيرمينال ديال لاغجينين والليسين. تريبسين كيقطع في السي تيرمينال ديال لاغجينين والليزين. سي تيرمينال ديال لاغجينين ليزين. وخص لاسيدامين اللي غيكون من بعد ما يكونش برولين. لاسيدامين اللي غيكون من بعد ما يكونش برولين. كيموتريبسين الكوب تا هو فين كيقطع في السي تيرمينال، وفين كيقطع الفينيلالانين تريبتوفان تيروزين، ولكن خص ابخي ما يكونش البرولين. اذا ابخي ما يكونش البرولين. بكل بساطه هادشي راه ساهل.
كاين التيرموليزين كيقطع في ان تيرمينال. اش كيقطع الفينيلالانين، تريبتوفان، تيروزين. ولكن خاص من بعد ما يكونش البرولين، يعني افون ني با ان برولين، لانه كيقطع في ان تيرمينال. والبيبسين حتى هو كيقطع الفينيلالانين، تريبتوفان، تيروزين. ولكن حتى هو خص قبل ما يكونش برولين. بمعنى الا لاسيد اميني باردون، هاد لاسيد اميني اللي غيتقطع اللي هو مثلا لارجينين هنايا اولا ليزين، باش يتقطع في السي تيرمينال ما خاصش القدام ديالو يكون فيه البرولين. يعني قدام لو سيت ديال لو سيت تعقلوا نتوما البلاصه اللي غيتقطع فيها خص ما يكونش فيها البرولين. الا كان في الاخر يعني ابخي ني با ان برولين، كان في الاول افون ني با ان برولين. اذا ان تيرمينال خص قبل منه ما يكونش البرولين تو سامبلومون. اذا التيروزين كيقطع لارجينين والليزين، الكيموتريبسين كيقطع الفينيلالانين، تريبتوفان والتيروزين، تيرموليزين كيقطع الفينيلالانين، تريبتوفان، تيروزين، بيبسين كيقطع فينيلالانين، تريبتوفان، تيروزين. اذا شحال من واحد خصكم تحفظوا هذا الطابلو هذا لانه مهم. اذا حفظوا بان التريبسين والكيموتريبسين كيقطعوا في السي تيرمينال، لي زاسيدامين اللي كيقطعوا دابا عندنا غير لارجينين، ليزين، فينيلالانين، تريبتوفان، هادو هما اللي كيتعاودوا، والتيروزين. اذا الارجينين اللي كيقطع الارجينين هو التريبسين، التريبسين كيقطع الارجينين والليزين، ساهلين. بالنسبه للفينيلالانين كاين عندنا جوج، الا قطعنا بالتيرموليزين يعني الفينيلالانين راه غادي يقطعوا الا قطعنا بالتيرموليزين راه غيقطع في ان تيرمينال، الا قطعنا بالكيموتريبسين راه في سي تيرمينال. لان هادو هما الفوارق اللي تيكونوا. بالنسبه للتريبتوفان والتيروزين على حسب لونزيم، نتوما عرفوا غير واش كيقطع في ان تيرمينال ولا سي تيرمينال. اذا نشوفوا لا رياكسيون كيفاش كدير. اذا ليدروليز سبيسيفيك دو ليزون بيبتيديك بار لا تريبسين. اذا تريبسين لا spécificité plus grande. Il couple les liaisons peptidiques de côté C-terminal des résidus chargés positivement, l'arginine et lysine. Si le résidu suivant n'est pas proline. إذا البلاصة اللي غيقطع خص من بعد ما يكونش البرولين. إذا كتبان لكم لا رياكسيون إذا عندنا الليزين، هاد الليزين داخل في البيبتيد، إذا ملي كيتدخل لونزيم تريبسين كتدخل واحد لا موليكول ديال H2O كتهرس لا ليزون بيبتيديك. ملي كتهرس هاد لا ليزون بيبتيديك بطبيعة الحال خص هاد لاسيد اميني اللي غيكون هنا ما يكونش البرولين. اذا خص ابخي ما يكونش البرولين، هاد لاسيد اميني خصو ما يكونش برولين. الا كان هذاك البرولين راه ما غاديش يقطع تما. identification des séquences des fragments peptidiques. اذا l'étape numéro 5. اذا l'étape numéro 5 في الشيما هي l'identification ديال les séquences. اذا بالنسبه للidentification il est obtenu par la dégradation de Lidman. اذا à l'aide d'un séquenceur on peut identifier entre 40 à 100 résidus depuis l'extrémité intermédiaire d'un peptide ayant que les effets cumulatifs des réactions accomplies, de réactions secondaires et la perte de peptides rendit difficile l'identification d'autres acides aminés. Et puisque moins d'une mole de PTH acide aminé être décelé et identifié par les UV ultraviolets, l'analyse d'une séquence peut être réalisée à partir de 5 à 10 pmol de peptide. إذا بالنسبة للإيدونتيفيكاسيون يعني هنا في التمارين راه كيعطيو لكم دي سيكونس وانتوما غير كترتبو فيهم. بالنسبة للكليفاج لا شين بوليبيبتيديك انيسيال باغ ان اوتر بروسيدي. إذا الكليفاج ديال لي شين بوليبيبتيديك يمكن لهذا الكليفاج هذا يدار باغ ان اوتر بروسيدي هي كتسمى لاش بي سي. Le but étant d'obtenir des fragments différents de ceux obtenus lors de la première hydrolyse partielle afin de déterminer l'ordre des fragments de les polypeptides initiales. Les fragments de deux hydrolyses, HPC, sont semés HT, DC, DN terminal, C terminal, etc. Ensuite, le D séquenceur par la méthode Didman. إذا كما كتشوفوا هنا لا ميثود إذا هذه إذا كما كتشوفوا عندنا دي ليزون هنايا عندنا لا سيكونس. اذا ملي كنقطعو مثلا بالسي ام بي ار كيحدد لينا كاين عندنا الليزين كاين عندنا لارجينين. اذا ملي كنقطع في التريبسين اذا التريبسين كما كتشوفوا التريبسين اش غيعطيني ملي غيقطع التريبسين غيعطيني سيستين الانين الكوانين. اذا كما كتشوفوا هنا التريبسين ملي غيقطع
إذا التريبسين ملي غيقطع غيعطيني هاد لاسيد أميني هذا بوحدو، لأنه كيقطع في السي تيرمينال. إذا كما كتشوفو إذا هنا أيضا عندي سي إن بي إر، إذا عندنا الميثيونين، إذا سي إن بي إر حددنا به الميثيونين داك الجروب إس أش، شفنا كيفاش كدار سي إن بي إر. إذا التريبسين ها هو قطع هنايا الليزين، تا هو قطعو في السي تيرمينال، ملي غيقطع في السي تيرمينال إذا يكون عندي الليزين لاصق في لالانين والجليسين. إذا هنا عندي الميثيونين، إذا الميثيونين تا هو راه فيه سميتو راه درنا ليه كلوسيوم سي إن بي إر، إذا سي إن بي إر كيإيدونتيفي الغاديكال ديالو. إذا بهاد التقنية هادي كنحددو مجموعة ديال يمكن لينا نرتبو الترتيب ديال هاد الأحماض الأمينية، وبالتالي كنحصلو على لا سيكونس بيبتيديك. إذا هذا غادي نشوفوه في التي دي، نشوفو شي تمرين ديال التي دي. إذا آخر مرحلة بطبيعة الحال هي بقاو لينا لا ميزون أون أوردر ديال لي فراغمون. ملي كنقطعو كنديرو لا ميزون أوفر ديال فراغمون، لوردر ديال كل فراغمون se trouve dans le polypeptide origine et obtenu en comparant le séquence d'un acide aminé d'une première série de fragments peptidiques avec celle d'une deuxième série dont les séries d'hydrolyse sont différentes de ceux de la première. إذا كنديرو la comparaison ما بين لي فراغمون. كاين لا بوزيسيون دي بونت دي سلفير، إذا على حسب لا بوزيسيون ديال لي بونت دي سلفير، إذا على حسب لي سيستيين سوسي باغ ليدروليز ديال لا بروتيين ناتيف. يعني اللي كان عندها بروتيين ناتيف، البروتيين ناتيف هي لا بروتيين اللي ماشي ديناتوري afin d'obtenir des fragments peptidiques liés par une pente de sulfure. إذا كنديرو لا ديتيرميناسيون دي سيكونس دو فراغمون اوبتوني إي كنديرو لا ديتونيفيكاسيون ديال لي فراغمون ديال البوليبيبتيد انيسيال. إذا هنا راه شفنا بأن البيتامير كابيتانول كي انترفيان. لا ديرنيير إيتاب هي لا بوزيسيون ديال لي زاميد. إذا كنا هضرنا على في ليدروليز توتال، قلنا استعملنا هيدروليز اسيد. الا استعملنا لاش سي ال كيكون عندنا لا اس اكس و جي ال اكس، بمعنى ما كنعرفوش لا ناتير ديالهم ديال واش شنو هما. اذا ليتيد ديال لو كومبورتمون الكتروليتيك دي فراغمون qui comportent ces acides aminés permet de déterminer s'il s'agit d'acides dicarboxyliques ou de leur amide. إذا هنا كنديرو ليتيد ديال كومبورتمون الكتروليتيك، إذا كنديرو الإلكتروفوريز. إذا هذا هو لا ميثود باش كنديرو السيكونس ديال لي زاسيد اميني. إذا كانت التقنية الأخرى اللي هي لا ديتيرميناسيون دو لا سيكونس باغ جيني جينيتيك راكم عرفتوها، لا دي ان كنحولو لا ار ان، كنديرو له إذا لا ار ان كنقراو لا سيكونس ديالو كناخدو لي زانترون، و لا ار ان بطبيعة الحال على حسب داك الطابلو ديال لي زاسيد اميني كنديرو الترتيب ديال الأحماض الأمينية، وبالتالي راه تيكون الأحماض أميني اللي تيكون في ان تيرمينال و في سي تيرمينال. إذا في الفيديو الجاي غنشوفو إيتيد دو كيلكو بيبتيد أيون إن امبورطونس بيولوجيك، وغادي نديرو تيدي بطبيعة الحال، لأن هادشي اللي شفنا دابا ديال هاد التقنيات هادو ديال الترتيب ديال الأحماض الأمينية لابد أنه يكونوا بالتمارين. إذا التمارين باش غادي تفهمو، هنا غير يكون عندكم شوية ديال التيوري، في التمارين راه غادي تفهمو مزيان.